السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على سيدنا محمد رسول الله. في هذا الفيديو إن شاء الله غنشوفو هاد ديود مباغالي. هذا نتكلم عليه دابا. هنا قالك وي مي افيك بريدونس يعني بواحد الحذر. دو ديود سورون توجور دي بروبريتي. يعني هاد الديود هادو غيكونو دائما بروبريتي. يعني بروبريتي عرفناها الداخل ديالها seront toujours des propriétés un peu différentes يعني مختلفين. L'idée est de repartir un courant de deux diodes. يعني هاد الكورون غيمشي من هاد دو ديود يعني هاد التيار تماس كهربائي. Par exemple, imaginons une différence de 30 millivolts pour les tensions en dessus. يعني قال لك واحد واحد الكورون فيه 30 ميلي فولت يعني 30 ميلي فولت pour les tensions de siège. Cela peut paraître beaucoup يعني كيبان بأنه كثير beaucoup mais la dérive thermique de 2 millivolts Celsius montre qu'on tient une telle différente avec 15 Celsius. يعني 2 ميلي فولت فيها سيلسيس يعني مونطخ الثاني غنوصلو لواحد انتي ديفيغونت واحد الاختلاف دو 15 سيلسيس يعني واحد 15 سيلسيس ديكار اونتر لي دو ديود يعني ما بين هاد لي دو ديود هاد الديود هادو وهاد الديود هادو 15 سيلسيس ديال الحرارة ديكار يعني ما بيناتهم اونتر لي دو ديود ما بين لي دو ديود. دون سو كا في هاد الحالة هادي دون اون دو سي دو ديود peut devoir supporter 50% يعني خصها تحمل وحده في هاد لي ديود في هاد الحالة خصها تحمل 50% دو كورون سيبلومونتار يعني هداك التيار سيبلومونتار اللي باقي بارابور à l'autre اخرى. باغ اكزومبل مثلا ان كورون توتال المجموع ديالو دو 10 امبير يعني 10 امبير سو ريبارتيغا اون 4 امبير يعني يمشي فواحد 4 امبير اي 6 امبير. cette condition يعني في 4 امبير 10 امبير repartira en 4 امبير حتى 6 امبير يعني 6 امبير من 10 4 6 امبير. cette condition هاد الشرط هذا انستابل يعني غير مستوي. لا ديود سيبورت لا بلي فور كورون يعني هاد الديود هادي تتحمل التيار القوي الأكثر قوة. سيشوفوها يعني غتنشف ستجف sera traversée par un courant encore plus grand qui يعني غتكون غتدخل لواحد الكورون اخر بلي غون سميتو لي يشوفوها كيشوفوها حتى سيجفوها كما كنقول حنا غنشوفوها يجفوها. سي ان سيركل فيسيو يعني واحد الدائرة. on peut donc dire que si on met deux diodes يعني إلا درنا جوج ديودات دو 1 امبير يعني 1 امبير en parallèle بالتوالي en tenant compte des déséquilibres يعني واحد غير متوازن بوسيبل يعني ممكن لو كورون يعني هاد التيار توتال المجموع ديالو ندوفها اكسيدي 1.5 امبير يعني يوصل ل 1.5 امبير. باغ اكزومبل puissance en boîtier à 3 pattes يعني هاد القوة ديال هاد البويسونس هادو ثلاثة لي بات 1 2 3 يعني 3 رجلين 10 تي او 220 تي او 3 بي او il y a 2 ديود يعني كاينين هناك يوجد يعني ديودين هذا واحد 2 ديود هذا وحدة جوج 2 ديود ليكار تيرميك اي انسي غير غيدوي يعني هذاك ليكار يعني هذاك الفرق بيناتهم غيدوي يعني هو هذاك ليكار تيرميك انسي غير غيدوي إتان بو دون سون كا ميتر لي دو ديود اون باراليل يعني في هاد الحالة هادي غنديرو لي ديود بتوالي اون باراليل pour peu leur connexion
هاد الكونيكسيون ديالهم يعني الربط ديالهم انترن هي يعني داخل سواء انود او كاثود، يعني اما انود ولا كاثود كومين يعني اي نون اون سيري، يعني ماشي اون سيري ماشي بالتوازي. سي كونتر ان موديل ا كاثود كومان، يعني الموديل ديال الكاثود كومان تيب بي يكغيك بي 32 لي بات 1 et 3، يعني هاد الرجلين هادو 1 و 3 seront connectés يعني ensemble، يعني 1 و 3 1 و 3 كونيكتين بيناتهم بحال هكا ensemble، يعني معا pour mettre en parallèle les deux diodes، يعني باش نديرو هاد لي ديود بتوالي pour l'utilisation يعني استعمال à haute fréquence عالية alimentation à découpage، يعني تغذية بقطع. à la mise en parallèle peut améliorer les pertes du commun conduction، يعني ملي كنديرهم باراليل هنا داك لي بيرت يكونوا داك لي بيرت فقدان ديال الكونديكسيون ديال الربط ديال مرور التيار كونديكسيون. chute de tension un peu plus faible nos deux diodes en parallèle، يعني كتكون واحد الشيت يعني واحد نزول ملي كنديرهم اون باراليل بلي فابل يعني ضعيف بزاف. الكورون دو سورتي إيلوفي، يعني الكورون اللي كيدخل فابل وكيخرج يعني واحد التيار كبير شويه سورتي إيلوفي يعني عاليه. مي اغمونطوغا لا كاباسيتي بارازيت، يعني هاد الكاباسيتي القدره سميتها كتزاد. et donc des pertes de commutation، des pertes de فقدان ديال des pertes de commutation qui sont essentielles ضروريين au faible courant de sortie، يعني بداك الكورون ديال السورتي. السلام عليكم ورحمة الله.